ما عمرني عاودت لكم شي story time. اليوم غنعاود لكم story time من الحمام باش نوريكم بلي كاينين معنا شي اشكال، شي نماذج ديال تشدي تجفي بها الحمام وتخرجي وانت ضميرك مرتاح. يا لالا مشيت، دخلت هاد الحمام، مشيت ليه انا تركي، فيه دوك بحال دوك السويقيات، كل وحده كتشد السويقيه ديالها وكتجلس. المهم هاد السويقيات راه كاين صف فيه 4 في 4 في 4 في 4 في 6، يعني راه كاين عرام بزاف. المهم جلست انا، حطيت التبقشيشه ديالي، حطيت بنتي، حطيت لها اللعاب ديالها، تبقشيشتها، باش ما تبرزطنيش، خليني نعوم على خاطري. الحمام ما كانش عامر vraiment، الحمام كان خاوي، يعني دوك السواقي على قفا من يشيل. المهم جالسه، المهم يا لاله دخلت انا، حكيت، خرجت، حكيت لبنتي، عومتها، بقى لي غير شعري وشعر بنتي والصابون ونخرج في حالي. شوية حتى غيجيو واحد العرام، واحد العائلة فيهم بزاف الناس، المهم جوج عيالات وجوج بنات، هادو اللي عقلت عليهم، وكاين معاهم وقيلا شي بزبز اخرين. المهم دخلوا، هذيك الدخلة اللي غيدخلوا هما، انا خارجه باغا نمشي نجيب فاطين نعلقهم حدايا، غنخرج مع الرجعة، غنرجع غنلقى وحده من دوك العيالات ماشي لبلاصتي انا وكتحيد قشاقشي من داك اللعيبة ديالي انا. كتقول لبنتي، انا واقفة عند راسها كنشوفها، كتقول لبنتي، كتقول لها ديالكم هادي؟ كتقول لها بنتي، بنتي عندها 3 سنين، كتقول لها ديالكم هادي؟ كتقول لها بنتي اه، كتقول لها هاكي. كتحيد قشاوشي انا من بلاصتي. والواعر انا كنت كنعمر في المحل، الروبيني كنعمر في الماء، يعني انا غير خرجت وغنرجع، كتحيد داكشي ديالي انا من بلاصتي وكتعطيه لبنتي، كتقول لها هاكي ديال ماماك. انا ملي جيت ما هضرتش معاها. ايوا يا لالا جيت وقفت عند راسها، بقيت كنشوف فيها، كنحاول نستوعب الموقف اللي كدير فيه السيده. ما هضرتش معاها، ما قلت لها لا طابت لا تحرقت لا اش كديري لا حتى شي حاجه. جيت جريت الكرسي، جلست في بلاصتي، حليت الروبيني حتى سداتو، حليت الروبيني. اش دارت؟ رجعت اللور، ما هضرتش حتى هي، رجعت اللور وقفت لي عند راسي بحال ديك اللعيبة ديال نشدك نتفك، بحال داك الشكل، عرفتو ديك اللعيبة ديال ignorer. ما هضرتش معاها. اش دارت؟ مشات هي وديك اختها، جراتها ومشاو اللور كيديروا في المشاورات ورايا وما يرجعوا عندي. رجعت عندي وهي تقول لي ونزيدكم البلاصة اللي كانت حدايا هي كانت خاويه، وداك البلايص الستة اللي كانوا الجهة الاخرى كلهم كانوا خاويين، كانت بلاصة فيهم اللي عامره. هي تجي عندي وحده منا وحده منا بجوج بحال هكا، وحده منا وحده منا. هي تقول لي بحال هكا هذيك بنتك؟ درت، المهم جاتني appel قطعت لي الهضره. قلت لكم هي تقول لي هذيك بنتك؟ وانا نقول لها اه بنتي. هي تقول لي وغتبقى جالسة تم؟ قلت لها اه غتبقى جالسة تم. هي تقول لي وها انت سخره لهذاك اللي لهيه، هذاك اللي خاسر، سخره هذاك اللي لهيه وخلي لنا حنا هذا. قلت لها لا راه الاخر خاسر ما خدامش. وهي تقول لي اه عرفتو ما خدامش، خليه يتلعب فيه تما وحنا خلينا هذا. قلت لها اختي هذاك ما فيش الماء، البنت ما غتجلسش فيه، زائد حاجة اخرى هذاك راه ما خدامش من شحال، حيت عند الحمام هو اللي كنمشي ليه، هذاك راه من شحال هادي وما خدامش، يعني راه ما نقيش راه موسخ. قالت لي حيت حنا بغينا نجلسو تما. قلت لها اختي واش ما زعما ما عجباتكش البنت جالسة تم؟ هي تنقز هذيك اللي حدايا من هنا، قالت لي حنا بغينا البلاصه، خليها يتلعب في هذاك وحنا خلينا هذا، بغينا البلاصه. ايوا يا البنات اش غنقول لكم، السيدة ما عرفتش كتصحابني شي كيليميني ولا الله اعلم شي، كون زادت معايا واحد شوية كنت غنخرج لها الفاس تاع الحي محمدي بنت النمرة جوج ونوريها اش كتسوى. المهم علينا ولا ندير في الحمام ديك ها، عرفتي انا كنهضر، كنحاول نهضر معاها ببرود، كندير في الحمام ديك ها، كنشوف ورايا بحال هكا، كنشوف الجهة الاخرى دوك الساقيات. قلت دابا نتيا بغيتيني انا نوض دريه صغيرة نبكيها ونديها لبلاصه مسخه ما خداماش باش جلسي انت في بلاصة ما عجبوكش دوك السواقي الاخرين، بانت لك هذه اللي جالسة فيها بنتي. صافي السيدة شافتني بدات حيت كنهضر معاها وانا vraiment مطلعه صوتي، الاخرى بانت لها القضية غطلع، هي تقول لها صافي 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 زيدي زيدي يلا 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 نمشيو لا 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 لا. مشات غبرت، بقيت جالسة انا وبنتي. دابا المشكلة كان الحمام عامر، بغض النظر على اني مخلصة على بنتي ولا ما مخلصاش عليها، شي يكون كان الحمام عامر ما نخليش بنتي جالسة شاده بلاصة والحمام عامر الناس كتسنى حيت هي غتلعب فيها. الحمام كان خاوي، ما كانوش الناس بزاف، والبلايص كانوا vraiment خاويين بالعرام. دابا هي. اش بغات دير؟ بغات تجلس بنتي من هذيك البلاصة اللي مسخه، ما فيها لا ما لا والو، وتقولي انا تسخري لبلاصه بنتك باش نخلي لها هي ديك البلاصة اللي فيها هكا وحده حدا وحده. قلت لكم après الحمام بدا كيعمر. ملي عمر الحمام جات عندي واحد السيدة قالت لي: عافاك اختي، البلاصة ديالك الا خوات خليها ليا. قلت لها: لا، ما تسنيش بلاصتي تخوى، انا بنتي غير كتلعب. جبتها حيت ديك الساعة صافي الحمام عمر، جبت بنتي حطيتها حدايا صافي، لان صافي اصلا قربنا نسالي وما بقاش بزاف. السيدة شنو قالت لي؟ قالت لي: لا، ما تنوضيهاش كتلعب. وبنتي كانت كتلعب وسط الماء. قالت لي: لا، ما تنوضيهاش، انت صافي قربتي تسالي، خليها تلعب على خاطرها تتسالي وخلي لي البلاصة ديالك انت. يعني شوفوا الفرق ما بين هذيك اللي الحمام خاوي وجات عينها في بلاصة بنتي، وما بين هادي اللي الحمام عامر وقالت لي: الله يخليك على خاطرك، انا بما سخنت دخلت الصونا ودرت الصابون ودخلت الصونا سخنت شي شوية ونخرج تكوني انت ساليتي، غير عومي على خاطرك بلا ما تبرزطي. شوفي كل وحده وكيفاش تصرفت. وانا كون هذيك السيده، يعني هذيك المطنقه اللي جات من عندي في المرة الاولى، وكانت جات عندي وكان الحمام عامر، وانا و même si نكون مخلصة ما مخلصش على بنتي، غنهز بنتي ونخليها تعوم، ما عنديش مشكل، لان ما غاديش ندير بحال هكا. ولكن باش انك تجي توقفي وحده هنا وحده هنا وتبداي ديري بحال هكا، تسحبوني ما نعرفش جاية من كوكب زحل، راه بنت حي شعبي، بنت الحماحم ديال بصح. الصراحة البنات، كاين شي نماذج هما كيمشيو كيقلبوا على الصداع وعلى المشاكل، كينبشوا عليه بحال هكا حتى كيجبدوه. هما غادا اختي الحمام، سيري اختي عومي مع راسك، حيدي وسخك وكمضي عظامك وجي تصنتي لعظيماتك في الدار. غادا كتقلبي على الصداع، علاش كتقلبي؟ كيفيزيو، فهمتيني؟ جالسين كيفيزيو العنصر اللي غيحقروا عليه شكون هو. المشكلة ان المظاهر خداعه، راه تقدر تطيح في شي جلاخ اكثر منك. واش غنقول لكم البنات، الهلا يطيحكم شي نماذج بحال هادو، الهلا يوصلكم ولا يلاقيكم مع شي جنس بحال هكا. ايوا بصحتي التحمحيمه، بصحة بنتي التحمحيمه. ايوا كنت غنكمل تحمحيمتي اليوم في الكوميساريه، والصراحة مع بحال هذا النوع avec plaisir. تصبحوا على خير.